وجوه وأحداث بوابتك نحو العالم. دولة قطر ذلك القطر العربي المتواجد بمنطقة الخليج العربي بآسيا يعد من الدول المنتجة الكبرى للنفط. استطاع في ظرف وجيز أن يشهد تلك الطفرة التنموية الكبرى على جميع الأصعدة وفي كل المجالات بفضل السياسة الرشيدة التي اتبعتها السلطة الحاكمة في البلد. اليوم سنتعرف على إحدى قاداتها ورجالاتها الذين صنعوا ملحمة النهضة التنموية الكبرى والحديثة بهذا البلد، فصاروا من أبرز شخصيات تاريخنا المعاصر الحالي. إنه أمير قطر الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني. وقبل أن نكشف عن هذه الشخصية الفذة وعن معالمها وبطولاتها، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة تشجيعا لنا على مواصلة العمل وتقديم كل ما هو جديد ومفيد. تولى الشيخ تميم بن حمد آل ثاني مقاليد الحكم في دولة قطر في 25 يونيو 2013 بعد تنازل والده الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني، وكما صدر في الأمر الأميري بتسميته صاحب السمو الأمير الوالد. ولد الشيخ تميم في 3 يونيو 1980 ويعد أصغر حاكم عربي يتولى مسؤولية الحكم، وعمره لا يتعدى 33 سنة. وقبل ذلك فقد تولى ولاية العهد في 5 غشت من سنة 2003 بعد أن تنازل له عنها أخوه الشيخ جاسم بن حمد آل ثاني. حصل الشيخ تميم على شهادته الثانوية من مدرسة شيربون بالمملكة المتحدة عام 97 900 وألف، وبعدها تخرج في أكاديمية سانت هيرست العسكرية الملكية بالمملكة المتحدة عام 98 900 وألف، ليلتحق بعدها مباشرة بالقوات المسلحة القطرية. وبتنصيبه أميرا للبلاد تولى الشيخ قيادة القوات المسلحة القطرية ورئاسة مجلس العائلة الحاكمة، كما تولى رئاسة المجلس الأعلى للبيئة والمحميات الطبيعية ورئاسة المجلس الأعلى للتعليم والمجلس الأعلى للاتصالات والتكنولوجيا المعلومات، ومنصب رئيس مجلس إدارة هيئة الأشغال العامة والهيئة العامة للتخطيط والتطوير العمراني. كما شغل منصب رئيس مجلس إدارة جهاز قطر للاستثمار ورئيس مجلس أمناء جامعة قطر ورئيس اللجنة الأولمبية الأهلية القطرية ونائب رئيس المجلس الأعلى للشؤون الاقتصادية والاستثمار ونائب رئيس اللجنة العليا للتنسيق والمتابعة وعضو اللجنة الأولمبية الدولية. وتفيد بهذا الخصوص صحيفة الفاينانشال تايمز البريطانية بأن الشيخ تميم اطلع خلال عهد والده الشيخ حمد بأدوار سياسية مهمة جعلته يتشبع بمفاهيم الحكم والتسيير والتدبير، كما مكنته من إعادة التفكير بالعلاقات الدبلوماسية لبلده مع السعودية وليبيا بعد فترة حكم القذافي. عند توليه مسؤولية حكم البلاد أكد في أول خطاب له بعد مبايعته أميرا لقطر حرصه وتمسكه بسياسة بلاده الخارجية والتزاماتها الدولية، وقال في هذا الصدد: تبقى قطر كعلبة المديوم، عبارة قالها مؤسس الدولة الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني ورددها سمو الوالد، وسوف تبقى على هذا العهد في نصرة المظلومين، مؤكدا انحياز قطر لقضايا الشعوب والتزامها بالحياد. منذ أن تولى الشيخ تميم بن حمد الحكم شهدت البلاد في عهده قفزة كبرى على جميع المستويات، لقيت بمعجزة تقدم قطر مما جعلها محط أنظار العالم كله. ومن أبرز إنجازاته التي تحدثت عنها كبريات القنوات التلفزيونية العالمية وأشادت بها الصحف والمجلات الدولية الرائدة. الإنجازات السياسية تمثلت في الاستحقاق الانتخابي لمجلس الشورى وإدارة الأزمة الخليجية والنجاح في احتواء آثارها السلبية بنهج هادئ وحازم مع المحافظة على استقلال القرار السياسي. وقد أشار في هذا الصدد سمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني إلى القرار الأميري رقم 27 لعام 2019 بتمديد فترة عمل مجلس الشورى الحالي لمدة عامين حتى 30 يونيو 2021 لحين تشكيل اللجنة العليا لانتخابات مجلس الشورى
للإشراف على تحضير الانتخابات وإعلان موعدها حال انتهاء اللجنة من عملها. الإنجازات الاقتصادية: نمو الناتج المحلي وتنويع الاقتصاد وتحقيق فائض الموازنة واسترجاع احتياطات الدولة إلى مستويات أعلى مما كانت عليه قبل الحصار، وتحقيق قفزة نوعية في مجال إنتاج الطاقة والاستكشافات، والحفاظ على التصنيف الائتماني القوي للدولة وحقوق الأجيال القادمة، بالإضافة إلى تسريع إجراءات التقاضي. وقد نوه سمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني بنمو الناتج المحلي الإجمالي بالأسعار الجارية في قطر خلال عام 2018 بنحو 15%، والناتج المحلي غير الهيدروكربوني بنحو 9%. أما عن تنويع الاقتصاد فقد أشار سموه إلى التقدم الملحوظ في مجال التنويع الاقتصادي وتشجيع القطاع الخاص وزيادة القدرات الإنتاجية لمحطات التوليد الكهربائي وتأسيس منظومة إنتاج زراعي وحيواني وسمكي متطورة. ويظل تحقيق فائض الموازنة من أكبر إنجازاته، حيث تحول العجز الكبير في الموازنة عام 2017 إلى فائض على الرغم من تخفيض النفقات ومواصلة الاهتمام والتركيز على القطاعات ذات الأولوية، وتحديدا التعليم والصحة والاستثمار في البنية التحتية. وفيما يتعلق باسترجاع احتياطات الدولة فقد تمكنت قطر من استرجاعها وإيصالها إلى مستويات أعلى مما كانت عليه قبل الحصار، كما حافظ الريال القطري على استقراره وقيمته بالرغم من المحاولات المتعددة والممنهجة للتسبب في انهياره. وقد أشار سموه أيضا في ظل هذه الإنجازات إلى أن قطر حافظت على تصنيفها الائتماني القوي من قبل وكالات التصنيف العالمية، كما أوفت بالتزاماتها في مجال مكافحة غسيل الأموال وتمويل الإرهاب. أما عن إنتاج الطاقة فقد شهدت قطر تطورا في هذا القطاع مما سيعزز من متانة الاقتصاد القطري ومن مكانة قطر في سوق الغاز الطبيعي العالمي، وتتجه قطر في تحقيق قفزة نوعية وكمية في إنتاج الغاز المسال وتصديره، مع استمرار شركة قطر للبترول في سيرها في اتجاه العالمية ومشاركتها في الاستكشاف والإنتاج في 10 دول من أفريقيا وأمريكا اللاتينية وآسيا، منها دولتان عربيتان. ولم يستثني الشيخ تميم بن حمد آل ثاني حقوق الأجيال القادمة، مؤكدا في هذا السياق أن الطاقة ستظل موردا رئيسيا للثروة في قطر ومصدرا لتمويل المشاريع الإنمائية، مشددا على الحفاظ على حقوق الأجيال القادمة. وفيما يتعلق بالإصلاحات الإدارية فقد عرفت قطر إقلاعا في هذا المجال عبر اتخاذه خطوات هامة كتسريع إجراءات التقاضي عبر تحديث العديد من القوانين المتعلقة بهذا الإجراء، مما يحقق السرعة في إصدار الأحكام والقرارات وتيسيرها على المتقاضين، مع خلق آليات من أجل السرعة في تنفيذها، تحديدا فيما يتعلق بالنفقات والديون والمنازعات العمالية. أما على مستوى الرياضي فقد عرف الشيخ تميم بن حمد آل ثاني باهتماماته الرياضية، لا سيما في كرة القدم وكرة المضرب، وقد أسس في عام 2005 شركة قطر للاستثمارات الرياضية، والتي تملك فريق باريس سان جيرمان الفرنسي بطل فرنسا والشريك الرسمي لبطل إسبانيا لكرة القدم فريق برشلونة. كما تولى رئاسة اللجنة المنظمة لدورة الألعاب الآسيوية الدوحة 2006 ورئاسة ملف قطر للألعاب الأولمبية 2020، وقد قاد جهود قطر للفوز بحق استضافة بطولة العالم للسباحة عام 2014، وأشرف على تنظيم أكبر تظاهرة عالمية في كرة القدم وهي كأس العالم 2022، كما يرجع له الفضل في خلق جهات موازية أخرى بينها الحي الثقافي كاتارا والأمانة العامة للتخطيط التنموي وجهاز الإحصاء وأكاديمية التفوق الريادي أسباير. تبقى الإشارة أن الشيخ تميم متزوج من سيدتين وله 6 أولاد، 3 ذكور و3 إناث، وعرف عنه ولعه بالتراث والإرث الثقافي الخليجي.
إنجازات تحسب لهذا الرجل الفذ أمير دولة قطر، والتي استطاع من خلال بصيرته وحنكته في السير بالبلاد بخطى ثابتة نحو المجد والتقدم والرخاء على جميع الأصعدة. عزيزي المشاهد، أشرفنا على نهاية موضوعنا، نأمل أن تكون قد استمتعت بمختلف فقراته. قبل الختام لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة مع موافاتنا بملاحظاتك وآرائك حول القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء.